السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد من الفيديوهات اللي تندير على القناة ديالي في خصوص دروس البيولوجيا. اليوم غادي نناقشوا درس جديد من الدروس الموجهة للناس ديال اس 3 وغادي نشوفوا بروميير بارتي من لو كور ديال ليكولوجي. نتمنى هاد الفيديوهات يكونوا تساعدكم ولو بالقليل ان شاء الله، وتنتمنى لكم حظ سعيد في المسار الدراسي ديالكم بالفاليداسيون ان شاء الله، ويكون هذاك الشيء اللي تمنيتو يتحقق ان شاء الله. نبداو على بركة الله. ما تنساش الا كنتي جديد بالقناة دير ابوني وتبارطاجي هذا الفيديو مع صحابك، ولا عندك شي تساؤل خليه اسفل الفيديو ولا في الصفحة ديالي فيسبوك او انستغرام، هكذا غادي يزيد تشجعني ندير فيديوهات اخرين ونعرف الحوايج اللي عندكم فيهم نقص ندير فيهم فيديوهات. نبداو على بركة الله. كيلكو ديفينيسيون اللي خاصك ضروري تعرفهم في لو كور ديال ليكولوجي. لو كور ديال ليكولوجي هو من ابسط لي كور اللي كاينين ومن اهم لي كور اللي كاينين، لان على هاد لي كور تيتبنى المسار ديال الطلبه اللي غادي يديروا من بعد تخصص بيولوجي، ولكن غادي يمشيو في واحد توجه ديال لونفيرونمون. ضروري خاصو يكون عارف هاد لو كور ديال ليكولوجي. نبداو بلا نوسيون ديال بوبولاسيون ضروري، لان لينيتي دو باز ديال واحد ليكوسيستيم بغينا ندرسوه في ليكولوجي راه هي لا بوبولاسيون. نشوفوا شنو تنعنيو بوبولاسيون. Population considère que tout groupe ou un ensemble d'individus d'une même espèce partage la même pôle génétique, occupe la même niche écologique, est capable de se reproduire entre eux et d'engendrer des descendants fertiles, forment une population naturelle. population تنقصدو بها هو مجموعة ديال هادوك لي زانديفيدي ولكن خاصو يكونوا ديال ميم اسبيس. هادوك الكلمات المهمين راه مسطر عليهم بسوليني، هادوك هما المهمين، يعني عندهم ميم بول جينيتيك و تي يشغلوا نفس النيش ايكولوجيك. هاد النيش ايكولوجيك غادي نتعرفوا على الديفينيسيون من بعد. عندهم القدرة على التوالد فيما بينهم وتيشكلوا واحد البوبولاسيون اللي هي ناتيرال. يعني البوبولاسيون التعريف ديالها هي واحد لونسومبل ديال لي زانديفيدي دين ميم اسبيس بارطاج لو ميم بول جينيتيك اي اوكيبون لا ميم نيش ايكولوجيك. هذه هي الديفينيسيون ديال البوبولاسيون. يعني تعريف اخر هي واحد الكوليكسيون دانديفيدي دين ميم اسبيس اوكيبون ان ميم هابيتا. باش نقصدو بنيش نقصدو بها بليز او موان هابيتا. غادي نتعرفو على الديفينيسيون ديال النيش ايكولوجيك بالديتاي. Ils partagent le même pôle génétique et la même ressource du milieu. هذه هي la population. La population هي l'unité génétique et écologique ouverte، تكون ouverte. أما l'espèce تكون unité génétique ولكن écologique fermée. La population هي l'unité fondamentale ديال الكوميونيتي ولا البيوسينوز ولا l'écosystème. كما قلنا هي l'unité de base ولا l'unité fondamentale. C'est la collectivité la plus élémentaire qui peut être continue. تقدر تكون continue وتقدر تكون discontinue. continue في الحالة تكون هاديك des espèces mobiles peu spécialistes peu exigeantes. تنهضر على هاد لي espèces يتسموا أوريسيك et à grande variation allylique. يعني تيكون عندنا دومينونس ديال ليتيروزيغوتي، متيكونوش عندنا هوموزيغوت
ولكن تيكونوا عندي واحد الفارياسيون في لي زاليل ولا هادوك لي لوكيس ديال لي جين في الكروموزوم. ديسكونتيني يعني في الحالة تيكونوا عندي كا دي سبيس سيسيل في الحالة سيدونتير. ديسكونتيني بالنسبة سيدونتير العكس ديال موبيل سيدونتير. سبيسياليست اكزيجون تيتسماو ستينوسيك يفي بما انهم ما تيتحركوش بزاف، يعني غادي يبقى واحد التزاوج غير بينات هذيك البوبيلاسيون، يعني ما غاديش يدخل عندهم واحد الدخيل ولا واحد عنصر جديد. في الحاله غادي يكون عندهم حتى هذوك لي زاليل ما غاديش يكونوا مختلفين بزاف، لانه غادي يكونوا مشابهين. داكشي علاش غتكون عندهم فيبر فارياسيون إليليك. في الحاله تنهضر على ماشي البريدومينونس ولا الدومينونس ديال لي تيروزيغوتي، ولكن تنهضر على الدومينونس ديال لوموزيغوتي. هادي في التعريف ديال ولا في البوبيلاسيون ديسكونتيني. sa taille يعني تنهضر على البوبيلاسيون اي كونديسيوني باغ لي فاكتور. لا طاي ديال البوبيلاسيون تتغير ولا اللي تيتحكموا فيها دي فاكتور. من هاد لي فاكتور اللي تيتحكموا في لا طاي ديال البوبيلاسيون عندنا لا مورتاليتي، عندنا الناتاليتي، وعندنا الايميغراسيون، وعندنا الايميغراسيون. الناتاليتي والايميغراسيون هادو تيرفعوا من لا بوبيلاسيون. يعني البوبيلاسيون اللي كانوا فيها مثلا 4 ديال لي زيسبيس تيتزاد تاني عليهم مثلا في الناتاليتي تيتزاد، تيوقع واحد التوالد هنا راه تزاد البوبيلاسيون ولا ايميغراسيون، يعني شي حاجه تتهاجر وتجي تدخل لهاديك البوبيلاسيون، يعني غادي تزاد المورتاليتي. اما تيموت بطبيعه الحال غادي تنقص لا طاي ديال هاديك البوبيلاسيون. لا طاي هي ديك العدد ديال لي زانديفيدو اللي تيشكلوا هاديك البوبيلاسيون. ايميغراسيون حتى هي الهجره، يعني مثلا خرجوا من هذه زيسبيس، في الحاله لا طاي ديالها غادي تنقص. يعني الناتاليتي والايميغراسيون تيرفعوا من البوبيلاسيون لانه تيساهموا في الزياده ديال لي زانديفيدو ديال البوبيلاسيون. المورتاليتي والايميغراسيون تينقصوا من لا طاي ديال البوبيلاسيون. لا بوبيلاسيون من لي كاركتيرستيك ديالها انها ديناميك، يعني البوبيلاسيون مكايناش شي بوبيلاسيون ديال ستاتيك، ولكن كاينه بوبيلاسيون ديال ديناميك. لا ديناميك دي بوبيلاسيون سانتيريس او ديفلوبمون نيميريك. باش نهضر على فارياسيون ديال ليفيكتيف، يعني تتغير ليفيكتيف ديالها تنقص يتزاد، يعني ديناميك de toutes les populations dites vivantes et plus particulièrement de celles successives. Il étudie la distribution des tailles. فاش نهضر على ديناميك راه تساعدنا باش ندرسو هذيك لا distribution ديال لي طاي، البوا السكس الى غير ذلك ديال لي جروب. Les processus qui influent sur les changements de ces caractères font également partie de son champ d'étude. حتى تناخذ باعتبار باش تبغي ندرس هاد البوبولاسيون ناخذ باعتبار حتى دوك لي فاكتور، لانه يقدروا لي فاكتور اللي شفنا ديال الناتاليتي ولا الايميغراسيون ولا المورتاليتي الى غير ذلك. باش نبغي ندير ليتيد ديال واحد البوبولاسيون كالكونك راه تناخذ بعين الاعتبار هذوك لي فاكتور ولا هذوك لي فاريابل. فهاد الديناميك ديال البوبولاسيون عندنا لي زيتيد سيغ سو سيجي سون انكونترولابل، بحال ديال مثلا لا جيستيون ديال البيش، مثلا جيستيون سيني جينيتيك، لي زون بروتيجي الى غير ذلك. هادو كاع نعتمد عليهم باش نعرف البوبولاسيون واش تزاد ولا تنقص. عندي بعض الانواع ديال لي غروبمون ايكيفالونت بحال ديال الجينيراسيون. فاش التعريف ديال الجينيراسيون شنو هي لونسومبل ديال لانديفيدي ديال ميم اسبيس ني او ميم مومون او ايو لو ميم اج، يعني تزادوا في واحد نفس العصر راه تيسموا تيشكلوا ليا هادوك جينيراسيون ولا جيل. كوهورت هي واحد لونسومبل ديال لانديفيدي ديال ميم اسبيس داجي ولا داج ديفيرونت عندهم واحد الاعمار مختلفه ayant vécu un même événement au cours d'une même période. مثلا دي ستاجير في لابو، واحد لابو فيه دي ستاجير، هادوك لابو جمع بزاف ديال لي ستاجير مثلا في واحد الشهر معين، ولكن هادوك لي ستاجير عندهم اعمار مختلفين، وحدين مثلا في عمرهم 50 عام، وواحد في عمره 18 عام، وواحد في 30 عام. يعني هادوك راهم ميم اسبيس مثلا اللي هو الانسان،
ولكن عندهم اعمار مختلفه، ودوزو مثلا كان عندهم واحد الكونفيرونس مثلا، ولا عندهم واحد التجربه بغا يديروها في واحد اللابو، يعني جمعوا هذيك التجربه هي ليفينمون، عندهم ميم ليفينمون. هذا هو كوهورت، هذا هو التعريف ديال الكوهورت. ليكزامبل ديال الكوهورت، عندنا كوهورت ديال فام ايون ولوغ بروميي اونفون 2010. يعني خلال هذيك 2010 ماشي بزاف ديال العيالات ولدوا في 2010، ولكن ماشي في نفس النهار، يعني هذه ولات هنا وهذه، ولكن كاملين هذوك كيشكلوا ليا كوهورت. يقدر واحد زاد الدري تزاد، وحده ولات مثلا في شهر 12، وحده ولات في شهر 6 ولا شهر وحده ولات مثلا في شهر 1، والاخرى ولات مثلا في شهر 6 ولا شهر 7. راه تيشكلوا ليا كوهورت، لان تيشكلوا ليا ميم ان انصومبل دانديفيدي لي دوزو ميم ايفينمون. عندنا ميتا بوبولاسيون، في الحالة كنهضر على انصومبل دو بوبولاسيون. الا كانت عندي بوبولاسيون 1 تزدات مع بوبولاسيون 2 تزدات مع بوبولاسيون 3 الى غير، غادي تشكل ليا واحد الميتا بوبولاسيون، هي ان انصومبل دو بوبولاسيون ديال ميم اسبيس ريبارتي دون ليسباس اونتر ليكال il existe des changes. ولكن هذيك البوبولاسيون واخا عندهم ميم اسبيس، ولكن جامعهم واحد الفضاء، وكاين واحد لي شونج. يعني دوك لي زانديفيدي اللي في البوبولاسيون 1 تيدخلوا عند البوبولاسيون 2، كذلك البوبولاسيون 2 ممكن يدخلوا عند البوبولاسيون 1. يعني كاين واحد لي شونج. هذاك بلي او موان ريغوليير اي امبورطون، يعني سي شونج اي ني كونتيتاتيفمون امبورطون كو لو فونداسيون ديال يعني يقدروا يشكلوا لي واحد البوبولاسيون جديده. سات ميتا بوبولاسيون ابور افيتا ان انيتي ايكولوجي كورسبون بيزاج. مثلا عندي لي ميتا بوبولاسيون ديال لي زيل كونتينون اللي ما بين الجزر والقارات مثلا، ولا ما بين اليابسه وهذوك الجزر. عندنا ميتا بوبولاسيون بوي سورس ما بين هذوك الابار مثلا والسورس. ستوك، الكلمه ديال ستوك هي واحد تيرم اللي يتكيسي اون ديناميك دو بوبولاسيون اكسبلواتي بيش اي ايلفاج مثلا. عندي التعريف ديالو هو يعني ان انصومبل دانديفيدي دي ميم اسبيس اوكيبون ان ميم اندروا، يعني عندهم نفس لابيطا بوندو ان مومون دوني. هذا هو ستوك. ستوك مثلا دي ساردين دي بوسان الى غير ذلك. لهنا تنوصلوا للنهاية ديال البروميير بارتي ديال هاد لو كور. واش نكثر فيها لي نوسيون، يعني في هاد البروميير بارتي راه تعرفنا غير ديفينيسيون ديال البوبولاسيون. ان شاء الله في الدوزيام بارتي غادي نتعرفوا على السيستم ديال البوبولاسيون انفيرونمون. ما تنساش كيما قلت لك انت جديد دير ابوني في القناه، لايك مثلا، وتخلي الى عندك اي تعليق في اسفل الفيديو. عندك شي تساؤل اسفل الفيديو ولا في الصفحه ديالي فيسبوك ولا انستغرام. عندك شي اكزام وبغيتي نخدموه مجموعين، ممكن انك تصيفطوا ليا. عندك دي كيستيون علاقه بهذا الموديل ديال ليكولوجي ولا دوطخ موديل اللي في الباركور ديال لا بيولوجي، مرحبا باي واحد، وتنتمنى لكم التوفيق والله يسر الجميع ان شاء الله.